اهلا بيكم اعزائي المشاهدين مع معتز مصطفى وموشن ماستر. عايز تنفذ الستايل الجميل اللي انت شايفه قدامك ده، يا ترى تنفذه ازاي بمنتهى السهوله؟ يلا بينا نشوف. اول حاجه هنعملها هنروح على الريكتنجل ونرسم ريكتنجل بالشكل ده كويس قوي، ونيجي واحنا عاملين سيلكشن على الريكتنجل هنختار البين تول الجميله بتاعتنا، ولكن هنيجي على علامه الماسك دي وهنبدا نختارها ونبدا نرسم الشكل ده بالظبط كده. وبعد كده هندخل على الماسك في الماسك فيزر وهنبدا ان احنا نزود ده بالشكل ده حلو قوي. وكمان هندخل على الماسك باس ونبدا نشتغل عليه، هنعمل كي فريم وهنيجي نمسك الماسك بتاعنا وننزله هنا، ونيجي نرجع هنا نطلعه لفوق بالشكل ده. وتعالوا نتفرج. وبكده انت تقدر تستخدم الستايل ده في الكومبوزيشن بتاعتك او البروجكت اللي انت شغال عليه.